العظيم انا مأمن، وراني مأمن profondément. وانا بعد كنت j'avais votre âge، دخلت مهندس لوزارة الفلاحة ودرت كاع ال parcours نتاعي في وزارة الفلاحه، وما كانش ساهل، تزيد تقرا، تطور وتزيد تخدم. درت كاع le parcours، واليوم الحمد لله وين راني نخدم بلادي. اذا عندنا بلاد والعنصر الهام نتاعو هو العنصر البشري، وفي العنصر البشري هما الشباب. اذا اليوم ثقوا في نفوسكم. صح كاين صعوبات وتكون كذا، ولكن كي تامنوا بالمشروع نتاعكم، il faut être persévérant، il faut pas céder. c'est votre droit de faire vos entreprises، c'est votre droit de développer votre pays. En tous les cas انا اولا كمواطن نكون معاكم مهما كانت الظروف.